فبعد الانتشار الواسع لمواقع الفيديو على الإنترنت، جاء الدور على المواقع الصوتية التي شهدت خلال العامين الماضيين توسعا مع انتشار منصات البودكاست وكلوب هاوس، وتزخر مواقع الإنترنت بتوصيات إعداد المحتوى البصري الناجح. فما هي مواصفات الأداء الصوتي المميز؟ للإجابة ينضم إلينا هنا في الاستوديو فادي مطر، مسؤول التدريب الصوتي للبلدان العربية في أكاديمية فرانس ميديا موند. أهلا وسهلا بك في هذا الصباح. أهلا فيكم. هلا أنا توترت، يعني مش عارفة نبرة صوتي. حاسة على في اختبار. هو في كل مرة ذكرنا أن كل شخص في المراحل الأولى عندما يسجل ويسمع صوته يستغرب. صحيح. لمن هذا الصوت؟ لماذا يحدث مثل هذا الأمر؟ لأنه حضرتك سامع صوتي، الصوت يلي خارج مني وصل لدينيك. أنا سامع صوتي يلي خارج مني بس برضه من جوا. مشان هيك لما الإنسان بيسجل بيقول شو هيدا، بيطلع بفكر حاله عم بيسمع حاله، بس الشخص يلي جنبه بيقول له لا هيدا صوتك، لأنه هو سامع صوتي حقيقة وسمعوا بالتسجيل نفس الشيء، بينما أنا هلأ حضرتكم سامعين صوتي غير ما أنا سامع حالي. بالفعل، وموضوع الصوت هو موضوع حساس نوعا ما، لأن طبيعي. اختيار لكنة الصوت، اختيار طريقة الحديث كذلك بالفعل. يعني تتطلب مهارة وقد يكتسبها الإنسان على مر السنين، لكن هذا الاهتمام الذي نراه الآن على مواقع التواصل الاجتماعي بالصوت أو المحتوى الصوتي وحده، لماذا جاء الآن هذا الاهتمام مع وجود الفيديوهات؟ لأنه صار في وعي إنه الصوت مهم بحياتنا العادية، يعني مش بس للمذيع، المحامي مهم لما بده يرافع عن بالمحكمة بده يكون مقنع، صوته بده أول وسيلة إقناع وتأثير بالآخر هي الصوت. المدرس بالمدرسة، بحياتنا العادية، يعني هلأ أنا عم بحكي معكم مبدئيا مركز صوتي لأنه على الهواء، بس لو كنت عم بحكي معكم بهالطريقة حتاخدوا فكرة عني غير وقت اللي بحكي بهالطريقة. إذا الصوت دي التأثير اختبار. حتى الكلمة، نفس الكلمة صح. إذا اختلفت النبرة أحيانا يختلف المعنى وتختلف الرسالة التي نتوجه بها إلى الشخص الذي نتحدث معه. صحيح، في اختلاف النبرة وفي النطق. بس إذا بدي أقول لك يا قلبي لأني بحبك، إذا رققت القاف بيطلع معناتها مختلف تماما. أكيد، يعني هنا المخارج مهمة جدا. اهتمام بالنطق بشكل أساسي طبعا. أكيد. وإذا مثلا قلت لك أوكي عرفت، يختلف بين بالنبرة هون تختلف ويختلف إيصال المعنى اللي بدي يوصل لك. وحتى المتلقي يشعر بهذا الاختلاف، يعني أكيد يشعر أن من يقوم بتقديم أو من يقدم هذا الصوت هو إنسان سعيد، حزين، أكيد. الموضوع أكيد. مفرح، محزن. هو أصلا الصوت هو نتيجة تراكمات تربوية واجتماعية. الشخص يلي بحياته بيعتبر حاله مقموع أو عايش بمحيط مقموع فيه بيحكي على طول بالطريقة هي، لأنه هو على طول خايف إلى آخره. الشخص يلي سعيد بيحكي بهالطريقة هي، الشخص يلي هجومي بيحكي على طول بهالطريقة هي. الأشخاص بحياتهم العادية كثير من الأشخاص مش واعيين لصوتهم، نحن بس كمذيعين مفروض نكون واعيين لصوتنا. هلأ لو كنت أنا مثلا زعلان من برا، مش مفروض المستمع أو المشاهد يتأثر إذا أنا زعلان، ما بدي زعله، بالعكس لازم أطلع بأفضل صورة لإلي. لمن يريد دخول عالم الاحتراف في هذا المجال، يعني لا نتحدث عن الاحتراف ليكون مثلا مذيعا أو يعمل في مجال التسجيل الصوتي، لكن ذكرت أن المحامي ممكن أن يستفيد، أستاذ المدرسة طبعا خلال إعطاء دروس سيستفيد. كيف تكون البداية؟ البداية بده يتابع دورات ليوعى صوته، لأنه في أشخاص كتير مش واعيين صوتهم. يعني في شخص مثلا بحياته العادية ممكن يكون حاطط صوته بطبقة، مثلا أنا ممكن بحياتي العادية على طول أحكي بهالطريقة هيدي الطريقة لو كنت عم بجاوبكم على الأسئلة بتتوتروا حضرتكم وبيتوتر المشاهد. بينما إذا بركز صوتي بالعكس بتصور إنه بيوصل صوتي للمشاهد بشكل أفضل، لأنه راكز. وهي الطبقة الواطية هي طبقة الدفع، الحنان إلى آخره، والمستمع ما بده أو أي شخص بالحياة. بتعرفوا كيف بيصير المشكل؟ من نبرة الصوت. إيه يعني 90% من المشاكل هو من كيف نبرة بيصير الصوت المشكل؟ كيف بيصير المشكل؟ إذا حدا حكاني كلمة ما عجبتني، أنا رح أطلع بطبقة بصوتي، شو رح أقول له؟ رح أقول له ليه عم تحكيني هيك؟ هو شو رح يقول لي؟ رح يعلى أكثر، وأنا حأعلى أكثر، بنوصل للمشكل. بس الشخص اللي واعي لصوته، بمجرد ما الشخص اللي مقابله على صوته بيقول له
بليز وطي طبقة صوتك. للحفاظ على الأوتار الصوتية، مهمة الأوتار الصوتية بالفعل. طيب عندما نتحدث عن التدريبات وعن احتراف ربما هذا المجال، ما هي أبرز التدريبات التي يمكن أن يتلقاها الشخص أو يجب أن يتلقاها في سبيل الاحتراف هنا؟ بده يتعرف على صوته. الصوت في عدة معايير بتأثر في مقومات الصوت، يعني بده يشتغل على طبقة الصوت، بده يشتغل على حضور الصوت وقوته، بده يشتغل على سرعة أدائه، بده يشتغل على الإلقاء ومخارج الحروف، بده يشتغل على إذا عم بيقرأ بالفصحى بده يشتغل على تقطيع النص. وهون 90% من المذيعين العرب ما بيعرفوا يقطعوا صوتهم، وأنا مسؤول عن كلامي، ما بيعرفوا يقطعوا النص. وبده يشتغل على مواقع الضغط بالجمال، على الكلمات المفتاحية يلي لازم يضغط عليها لحتى يوصل معنا. فيما يتعلق بالصوت، يعني عادة نقول أن فلانا صوته جميل. الصوت الجميل، الرخامة في الصوت، هي موهبة، هي فطرة من الله سبحانه وتعالى، أو ممكن الإنسان أن يتدرب على أن يصقل هذه الإمكانيات في صوته؟ هلا في أشخاص صوتهم بالفطرة حلو، لأنه صوته حلو. يعني أيام زمان لما كانوا بدهم يوظفوا مذيع، كيف كانوا يعملوا تيست، يجيبوا أشخاص يكون صوته بالفطرة جميل ولغته سليمة، ما بيكون إعلامي، يجيبوا إعلامي يحضر. مشان هيك كان في المعد والمقدم. هلا على كثره الوسائل الصحفيه والتلفزيونات صار بدنا مذيعين بقى. مشان هيك التأهيل المذيع ليكون صوته جيد ويقدر يأثر بالمشاهد شغله مهمه. هلا انا من الاشخاص اللي بيقولوا ما في صوت بشع. رح اعطيك مثل. هلا اذا انا كان عندي حاله زكام، كيف بده يطلع صوتي؟ بده يطلع من انفي. يعني صوتي بده يطلع هيك، وما فيك تلومني لانه عندي حاله زكام، صحيح؟ بس اذا انا لحالي موجود بالتلفزيون بدي اقدم النشره، انا مفروض مش معقول اطلع هيك. كيف بعمل؟ اسعد الله اوقاتكم واهلا وسهلا بكم. يعني ما بيخلي الصوت يطلع من الانف، بينزله بيطلعه يعني كل شخص توجد مخارج، يعني مش مخارج، مكان وضع الصوت. كل شخص ممكن يعرف يطوع صوته، وكل شخص ما في صوت بشع بالنسبة يجتهد بده يجتهد لحتى يحسن من مهاراته الصوتية. طيب هنالك الكثير من المقاطع على الإنترنت أيضا منتشرة، كيف يصبح صوتك جميلا في دقائق معدودة؟ هل هذا الأمر متحقق في دقائق معدودة؟ في دقائق معدودة أيضا مثل نمط اخسر 10 كيلو في أسبوع. لو كانت قصة سحر يعني ما كان بحاجة لدورات. لو كانت هي برشامة واحد بياخذها وبيتحسن صوته، لا بده الشخص يوعى لصوته، ومش سهل لأنه في أشخاص. ما هي المدة، يعني عفوا ما هي المدة التي نتحدث عنها؟ المدة تختلف. هلا الدورات التدريب اللي بعطيها أنا، مثلا دورة التدريبية اللي بعطيها بمعهد الجزيرة للإعلام مدتها أسبوع. الشخص بيصير يعرف المهارات يلي الأساسيات يلي بده يشتغل عليها، ولما يوعى لهالمهارات وللأساسيات ولمقومات صوته بيصير يشتغل عليها. هلا كل واحد منا صار معه التليفون ممكن يسجل، ومثل ما قلنا انه لحتى يسمع صوته بده يسجل صوته، بيسجل صوته وبيسمعه، وهو صار عنده امكانيات النقد، بيصير ينتقد حاله ليحسن من مهاراته. طيب عادة كل شخص يعني ليحافظ، سواء كانت موهبة فطرية أو اكتسب هذه الموهبة، عليها أن يحافظ عليها. يعني صح. الرياضي لديه نظام غذائي معين، نظام رياضي معين ليحافظ على لياقته. كيف نحافظ على لياقة الصوت لو سميناها لياقة في الصوت؟ بدك تكون واعي له كل الوقت. أنا صوتي اللي عم تسمعني عم بحكي فيه هيدا صوتي مكتشف إذا بدك. يعني أنا لعمر 23 سنة ما كان صوتي هيك. أنا بما أنه دارس مسرح مكتشف صوتي هيدا بالمسرح، واشتغلت عليه لحافظت عليه. بدك تحافظ عليه. الصوت هو كيف بيطلع الصوت؟ عندنا هون عضلتين يلي بيسمون الأحبال الصوتية، هن أعضاء من جسم الإنسان. مثل ما بتحافظ على إيديك، على أعضائك الجسدية، بدك تنتبه لهم. يعني ما لازم مثلا إذا حضرتك مذيع ما لازم مثلا تشرب شيء سخن وشيء بارد وراه، لأنه نفس الشيء ممكن يتأثر إلى آخره. بدك تحافظ عليهم.
يعني كما أي عضو من أعضاء جسم الإنسان بالفعل هنا الحفاظ على الصوت، ويعني لكل من كان يحلم بتحسين صوته في دقيقتين يعني الأمر غير متاح، يحتاج إلى مثابرة. على اليوتيوب في كتير، يعني مش كل شخص صوته جميل مؤهل يكون يدرب. لأنه في أشخاص عم بشوف على اليوتيوب مثلا في اشياء مصيبه، يعني مثلا في منه بيقول لك تمرين القلم بالفم، يعني واو عاملين شغله واغلبه كانت تمرينا شهيرا، يعني اشتهر بشكل كبير في فترات سابقه. بس 90% من اللي بتشوفه على اليوتيوب غلط. 90% بيجي بحط القلم بفمه وبيعض عليه. كيف بدك تعض على القلم وتحسن مخارج؟ المشكله يعني ليست في تمرين القلم، انما في آلية تطبيق هذا التمرين على اليوتيوب. بيجوا بيقولوا لك الا لشد عضله اللسان، ليعضل اللسان. لو اللسان بيعضل يعني قد ما بنحكي كان المفروض كل واحد لسانه لهالدرجه. يعني في كثير اشياء مغالطات كثير، يعني اللي بده يحسن صوته بده يروح لعند اشخاص موثوق فيهم، يعني ما يتطلع باليوتيوب، لانه في مصايب باليوتيوب. في اشخاص كثير بيجي بيقول لك احكي بهالطريقه لحتى يكون عندك حضور، بينما لا، لازم تحكي بهالطريقه. يعني في ونختم معك اذا بهذه النبره وبهذه الطريقه المختلفه. شكرا جزيلا على وجودك معنا في الجزيره هذا شكرا الصباح. على الاستضافه. طبعا فادي مطر مسؤول التدريب الصوتي للبلدان العربيه في اكاديميه فرانس ميديا مول. يومك سعيد ان شاء الله. مشاهدينا ايضا نتمنى لكم يوما سعيدا. هذه نهايه حلقتنا لهذا اليوم. نلقاكم غدا ان شاء الله، الى اللقاء.